السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم أنا ندير معكم واحد الجولة صباحية. اليوم 14 ماي 2025. مرحبا بالجميع الجالية المغربية داخل الوطن وخارج الوطن. هذه الجولة هذه صباحية مع الأمطار الخير الحمد لله في المنطقة ديال السليمانية إقليم بركان. مناظر زوينة الصراحة كما تشوفوا غادي نوريكم. والماء موجود والشتاء يعني بالبارح وهي كتصب الشتاء لحد الان راه باقي وقفت هذا الصباح اللي وقفت، ولكن مازال غادي تصب ان شاء الله بحول الله. كما كتشوف انا كنتواجد هنا في المنطقه ديال السليمانيه، شاد البسكليت وكنمشيو شويه نديرو شويه سبور. ها انتم الخضره كي دايره هنا، الطبيعه ديال المنطقه ديال السليمانيه. انتم هذه راه بطاطا، هذه راه باقي عاد ما وجدتش، وبطاطا اخرى اللي راها من مورايا هاد الجهه هنا راه مكيلقطوها كما غادي نوريكم. هذه راه لقطوها غادي نوريكم الصراحه. يعني مناظر زوينه هذا الصباح هذا المنطقه ديال السليمانيه الفلاحيه. كما تشوفوا هذه قناه ملويه، كما تشوفوا قناه هو ترقية الماء. هذه الامطار البارح من البارح تقريبا وهي كتصب الشتاء كما كتشوفوا. تبارك الله الخير موجود. ها انتم قناه ملويه، انتم شوفوا ملويه كي عمرها اللهم بارك. هذا تبارك الله. هذا يعني زعما الصراحه هذا العام بالشر بالخير. كاين الانتاج لا في الفلاحه ولا كلشي كاين. اللي كيقول لكم دير ما كاين والو هذا العام راه يكذب عليكم. الحمد لله في المغرب هذا العام الامطار يعني بخير يعني الصراحه. والامطار بالبارح كتصب ومازال لحد الان راه كتصب كما كتشوفوا. هاي انتم قناه ملويه. ها هذه ملويه اللي جايه من مدينه بركان قرب حي بوهديله كما تشوفوا. ها انتم تشوفوا هذه هي ملويه. هذا كيشوفوا هذا تبارك الله. ها انتم امطار خير الحمد لله. هذه قناه ملويه. وهي القنطره، هذه هي القنطره ديال قناه ملويه. ها انتم تبارك الله. ها انتم قناه ملويه عامره عن اخرها. غادي نمشيو نشوفوا عند هاد لافانات ديال الماء. ها الماء موجود تبارك الله. اللي يقول لك الماء ما كاينش تبارك الله. ها الماء. هذا حي كراكشو، هذا حي كراكشو. وها هي ملويه على جنب ديالها. غادي نوريكم ملويه عاوده. ها انتم تبارك الله المناظر. زعما الصراحه المناظر كما كتشوفوا جو ممطر، جو رائع. ها انتم راهم يحيدوها. هذا حي كراتشو اللي الناس بركان اللي كيعرفوا. هذا هو حي كراتشو، راه جايين على جنب ملويه ولكن بعيد على ملويه. كاين واحد المساحه بيناتهم كبيره. هذه هي ملويه. هذا كراتشو هذا. وهذا الطريق اللي كتدي السوق الاسبوعي، السوق الاسبوعي ديال الثلاثاء. هذا كما كتشوفوا غادي نوصلوا هنا واحد البلاكه هذه كدي التوميات هنايا. هذه كما كتشوفوا هنا، هذه كتدي التوميات. يعني منطقه التوميات راه معروفه التوميات هذه. ها انتم التوميات، هذه هي الطريق ديالها من التوميات. هذه المنطقه راه كلشي فلاحيه. هذه المنطقه هذه هي منطقه السليمانيه اللي ما يعرفهاش تبارك الله. وهذا كراتشو، هذا كما كتشوفوا هذا كراتشو هو الساكنه فين كتسكن هنايا. وها ملويه على الجوار ديالها ملويه تبارك الله. شوف الماء كي داير، خيرات ديال الماء الحمد لله. هو الماء موجود، راهم يسكيو، راه عاطين كل واحد عنده التور ديالهم يسكيو تبارك الله. هذه بطاطا هاك شوف تبارك الله خير موجود الحمد لله.
ها انتم تشوفوا المناظر كي دايرين، زعما الصراحه واعره، المناظر واعرين. راه الشتا راه كانت تصب من البارح، هي تصب 14 ماي، اليوم رحنا 14. البارح كانت تصب الشتا كما كتشوفوا، وباقي راه تصب عاد. ها انتم تشوفوا هذه بطاطا. هنا المنطقه ديال السليمانيه، هذه كما نقول لكم عليها اقليم بركان. ها انتم المناظر كي دايرين هذا الصباح هذا. هذا العام يبشر بالخير، ما كاش اللي كيقول لك اودي راه ما كانش الانتاج هذا العام، راه كاين الانتاج من الصراحه. الماء موجود الحمد لله، الخضره موجوده، كلشي، الحقول موجوده، الزرع موجود، كلشي كاين، كلشي كاين الحمد لله. ها انتم المناظر كي دايرين. ها هذا العام زعما الصراحه اقليم بركان الطبيعه في المغرب كامل تقريبا. ها انتم الماء كي غادي نوريكم الماء هنايا كما تشوفوا، هي الساقيه مطلقين لهم الماء الفلاحه راهم يسقيو. الساقيه ديال الملويه، ها تبارك الله. ها الماء الخير موجود تبارك الله. هذه ملويه، هذه ملويه. ها ملويه، هم يسقيو التور ديالهم. ملويه راه كاينه عامره، ملويه كما غادي نوريكم، غادي نوريكم ملويه عامره بالماء، راه معطي لهم التور، راهم مستلقين لهم الماء مع هاد الشتا. شوفوا واش غادي يريدوه ولا يخلي لهم، كل واحد يخليو له التور ديالو، لان هاد الليله راه صبت الشتا بزاف زعما الصراحه. كما كتشوفوا هذه منطقه ديال سليمان، هنا راهم يحيدوا بطاطا، هذا راهم يحيدوا بطاطا، هنا راهم يحيدوها. راه مع اليوم الشتا راه ما خدموش، راه الشتا البارح هي الليل كامل هي تصب الشتا، والارض يعني الارض راه منفخه ما يقدروش يحيدوها. هما نتوما راه سامحين في الصنادق، سامحين البطاطا، هما ما قدروش يخدموا هاد النهار، كانت الشتا تبارك الله. الشتا موجود بالخير الحمد لله.